ولكم الباب، فتحوا، راح نموت. خرب القواد، علقني. هسه شو طلعنا؟ ما تقول لي؟ علقنا واحسب حسابك شهرين ونطلع. انت شنو مخبل؟ شنو السالفه؟ طاب وانسجن. عم اختنقت، شنو السالفه؟ ما حد يجي يفتح لنا الباب؟ ما يفتحون هذول القواويد. خويا، بما انه احنا عالقين، اريد احكي لك سر، بس سر كلش مهم. يعني تذكر الطيور مالاتك اللي بقتهن من ابو جويدي؟ المهم انا رجعتهن لي. ابن القواد، احترقوا اهلك، ولا غير بالقوة بقتهن انا. لا خويا، حرام خويا، ادري حرام، بس زاجل يموت، خرب اهلك. يلا خويا، ما صار شيء، تستاهل شاحنه. خويا، انا هم عندي سر لك، بس اتمنى ما تعصب علي لين انا اخوك. تتذكر من رحنا اشترينا لفات قبل يومين؟ ايه اتذكر، قول ايش صار. خويا، لا اقول لك ولا تقول لي. ذاك اليوم الحجي، ولكم ولد الزربه، ابوكم بالادارة جاي يدور عليكم، فار الدنيا فار. تعالوا طلعوا يلا بسرعه. خويا، صار لنا ايش قد هنا؟ والله دقيقتين. كمل، شنو ما حكيت له على السر؟ هو عفوا يولي، ما ضو راح. اي بس اريد اعرف ايش صاير، ترى اكو شيء اسمه فضول. طيني 25 واقول لك. ابو انت كلبي بنكي.